الله درى عن ذا الليالي المقابيل، رب فيها للوناسة مواري، لا من خذت صدر السما نجمة تسهيل، وهبت من الربع الجنوبي ذواري. يا زين شب النار لا هود الليل، في وسط قشعوم اكتمال الليل ساري. معنا الذبايح فالمواتر محاميل، يذبح حداها للعشاء بالشباري، يحط الشوا في النار بين الحلاحيل، ربع لهم في ساحة المجد طاري، اللي يسوق البن وسط الفناجيل، اللي يجر النار تحت القوارير، واللي يسولف بالسوالف بتفصيل، شي عليهم مقدم الوقت جاري، واللي علينا يهل زين التماثيل، واللي على يمناي واللي يساري، فالديرة اللي معبد جرة السيل، إلا حباريها توطى السويل. معنا شقار مرهي على الصيد ونهيل، يعلن على جول الحباري طواري، من ينقله تتعب يساره عن الشيل، اسمه مضوي الصيد واسمه مشاري، الحور الاشقر صار من مثل الماقيل، طبعه اليمن يطلع وطلعه ما تشوفه درابيل، والهاربه منه تشوف العزاري، تخمر اليمن شافته شافت الويل، وإنا نطيرها بصوت البواري، أشقار حرار من فصيلة مشاكيل، صايد كراويل وصايد حباري، ونلقى الأرانب في ثمي المداحيل، والكل منا بكثر صيده ينشهد، هذه الأناسة يا قروم الرياجيل، من سج رجله في فجوج الصحاري، بعيد من ديرتها للقال والقيل، مع كل قرن للنواميس طاري، مع كل قرن